سامحش ليا. من حق. لا، كان فيها شي حاجة ديال انك خاصك غرامه. تعرف واحد القضيه. بغيتي ناخذ من الغرامة؟ عندك، ناخذ من خاصك عندك. تعرف واحد القضيه، الالتقاط، غير الالتقاط، باقي ما بارطاجيت، باقي ما شهرت، باقي ما حتى شي حاجه، غير صورت جريمه، صورت ونشرت جريمه، صورت ونشرت وكتبت جريمه، صورت ونشرت وكتبت وزدت معاها واحد 200 درهم ولا 300 درهم ديال ال advertising جريمه. donc هادو كاملين افعال. شوف إذا شوية ديك مسيت بهم. الجيب، شوف شويه. انا بغيتو غير يفقه لي على التصاور اللي عندك، صدق فقه الناس اللي كيبانوا معايا في اللورد ستوريات. هذوك ديال لورد ستوريات كفس فاش كتكون دابا في ملي شي كنكون concert ولا كنصور شي حاجة وشي واحد باين معايا. لا، هذه عادية لانه انت التصوير ديالك غير موجه للشخص معين، انت كتصور راسك. انا غادي يعني في الزنقة كندوي في لا story. عادي. اولا في شي لا عادي. concert لا مثلا عادي. هانيه. لا، عادي عادي. عندي واحد لانه السؤال. الغرض من التصوير التصوير اللي هو ممنوع هو التصوير شخص بذاته بعينه موجه له، فهمتيني؟ يعني ماشي انا تنصور راسي وتنهضر، داز واحد من ورايا، فهمتيني، وغادي نقول بانه غيدعيني لا، هاد المسالة ما كايناش.